ولذلك هناك ان الله ايه قال في الحديث القدسي احب ثلاثا ايه وحبي لثلاث اشد. قال احب الفقير المتواضع والغني المتواضع اشد، واحب الشيخ الطائع والشاب الطائع اشد، واحب الغني الكريم والفقير الكريم اشد. ابغض ثلاثا وبغضي لثلاث اشد. ابغض الغني المتكبر والفقير المتكبر اشد، واكره الشاب العاصي والشيخ العاصي اشد.